السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. على بالي كامل الشعب الجزائري راه مقلق على خسارة تاع الماتش والاقصاء امام موريتانيا. لا على ديرونا هكا، على شو الشعب راه. وانا جات في بالي ندير لكم هذا الفيديو نحي عليكم شوية. Oh my God. مور ما خلص الماتش قاعد نطلع ونحبط في الفيسبوك، شفت فيديوهات على مواقع التواصل الاجتماعي، على التلفزيون، فيديوهات يعني على كل حال ضحكت شوية. هاد الفيديوهات خدمتهم لكم في فيديو هذايا وحبينا نبارطاجيوه معكم باش نضحكوا شوية. Bon نبداو بسم الله. كما تعرفوا المنتخب الجزائري شارك في كاس افريقيا هذه، تقصينا على يد موريتانيا، منتخب ما نقولوش منتخب ضعيف ولكن منتخب محترم قدر يكسب التاهل على الجزائر وعلى من علينا احنا. كما تعرفوا احنا الجزائريين يعني ظهرنا واعر شوية في افريقيا، وتقنية الفار ما مشاتش كامل مع les matchs تاعنا. نشوفوا لقطات من الماتش تاع البارح هذا ونعاودوا نقولوا لكم. From the corner. Curling ball, Mandrea punches it away. Long range effort, spilled, and looks for a chance to shoot, can't. Bodawi tries himself and not too far away. Dangerous delivery and a fine. It was an open goal for a short while, but Algeria couldn't كما على بالكم اللاعبين الموريتانيين كامل طوال وزادهم ال gardien تاعهم متر 96، يقدر حتى يشعل كارو في السماء. ولكن هذا الطول ماشي سبع، عمي عمر راه يستنى فيهم في المطار. كما شفت بزاف فيديوهات من مور ما خلاص الماتش ينتقدوا فيه بالماضي، بالماضي روح، بالماضي ارحل. هي على كل حال حنا ثاني لازم نحبسوا البالون في الجزائر بعد هذه الخسارة المذلة نقدروا نقولوا، باش شوية نرتبوا حساباتنا، نشوفوا وين رانا غالطين وين رانا ماشي غالطين. هذه هي شيخ انا اللي حيرتني. خليني انا لا لا اعطيك عفسه في الاطار نفس السياق. انت كنت اعطيتنا بعض المعطيات، قلت لنا gardien de but طويل لازم نلعبوا له في الارض نتيريو، ما تيريناش. قلنا باللي هذو عندهم les défenseurs ظهر لازم نلعبوا لهم في ظهرهم، ما كاينش ما لعبناهم. يرحم والديك، هل المنتخب الموريتاني اللي شفته انت وشفناه احنا، المنتخب الوطني اللي حي نفسه ما شافوش؟ نحبسوا بالون في الجزائر. Avec tous mes respects المنتخب الموريتاني، لا خلاص. صح. شوفوا هذا الفيديوهات اللي كانوا يطالبوا فيهم في بالماضي باش يروح، وشوفوا واحد الفيديوهات ثاني يطالبوا فيهم بالماضي ابقى باش يدوخه. جاز à côté، deuxième جاز à côté، troisième كيف كيف، وشنو هذا؟ C'est quoi؟ واش نديرو؟ واش صرا؟ نحصلوا في الفار، نحصلوا في السخانه، نحصلوا في l'humidité، واش صرا؟ ما دور كاع، كل واحد خدا ولادو هنا، انا جاي من كندا انا. OK OK. حتى انا مع الزوجة تاعي، مع الاخر يخيبوني انا جاي. C'est pas normal monsieur صديق، c'est pas normal، alors nous on demande dégage بالماضي. شوفوا هاد les supporters واش كانوا يقولوا مع بعض. الله يحفظك بالماضي، هذا message direct ليك، اخطينا يرحم والديك. عندنا les meilleurs joueurs، عندنا les meilleurs joueurs في l'Afrique، عندنا كاع لعبوا في grandes équipes، يرحم والديك، يرحم والديك روح منا، مد الاستقالة تاعك، روح الله يحفظك، روح القاطر ولا روح وين تروح، ده محدود محدود. والله غير ضماني نربحها، ضماني وباب الشيخ وخوالي نربحها. يا حيا لينا. علاه كي تخمم مع راسك موريتانيا هذه، علاه ديرونا هكا، علاه شو الشعب راه تبرز. L'équipe nationale راحت من نهار الكاميرون. واش خص اليوم؟ خص القلب، ما عندهمش قلب. علاه ديرونا هكا، علاه شو الشعب راه تبرز. روح روح. لا والله العظيم ما عندهمش قلب، ما عندهمش قلب. Joueurs non joueurs ما عندهمش قلب، ما عندهمش الاعلام، هذا الاعلام ما عندهمش الوطنية. ما لعبوش، والله ما لعبوا. بالماضي dégage، بالماضي dégage، dégage l'équipe كاع تبدل. انا في رايي هذو ما كانوش يبكوا على خسارة، ولكن كانوا يبكوا كي راهم راجعين للجزائر. A few moments later. صراحة يعرفني بالك خاصني الى رحت خليني فيه. تخيلوا معايا بالماضي شوف كامل هذه الانتقادات كيفاش يدير. ما لنا نروح. بلا ما ننساو بالماضي ثاني جابنا Coupe d'Afrique، بالماضي ربحنا معاه، بالماضي وصلنا مع الاطول سلسلة للفوز، ودوكا داروا عليه. المشكلة اللي كانوا يقولوا بالماضي وزير السعادة هما نفسهم اللي اليوم راهم يطالبوا برحيله، يعني مشكل كبير يعني راهو صاير في الجزائر، وما غلطش spécifique كما قال لهم. احنا حتى الشعب الجزائري هذا اللي تشوف يسمع فيا نلومو، لانه الشعب الجزائري هذا تونس به وما تتكش عليه. كي خلص الماتش les joueurs كامل خرجوا من غير ماندي اللي راح للجمهور ويعتذر، ولكن شوفوا ردة فعل الجمهور. ماشي هكذا الكره الجزائرية، مرقتوها شوية بزاف، ماشي لهذه الدرجة تلاحوا فيه بالقراء. السيد جاي اعتذر منكم كذا، شوفوا برك les joueurs كامل خرجوا direct، هو الوحيد اللي جاي يعتذر. ما قصدوهاش خاوتنا، سمحوا لي. انتم اللي راكم تشاهدوا عطونا رايكم في les supporters هذو. المهم شعب صعيب رانا معايا خاوتي، والله غير يستناو غير وقتها تطيح بيك ويطيحوا عليك. اذا مشاهدينا حبابي وين ما كنتوا، هذا الفيديو درناه خصيصا باش نبدلوا شوية الجو ونضحكوا شوية، ونتمنى ان شاء الله تكونوا ضحكتوا شوية. ما تنساوش اعطونا رايكم في هذا الفيديو، اعطونا رايكم في التعليقات، دعمونا انتم اللي راكم تشاهدوا فيه في قناة اليوتيوب، دعموا هذا القناة اللي راكم تشوفوا فيه في صفحة الانستغرام، تويتر، فيسبوك. ما تنساوش ثاني دعمونا وبارطاجوا لصحابكم اللي يضحكوا معكم. ما تنساوش اعطونا ثاني رايكم في المنتخب الوطني، اعطونا رايكم يعني في كاش مدربين تقترحوهم يجوا في العارضة الفنية للمنتخب الجزائري. سلام. لا على ديرونا هكا، على شو الشعب؟